اليوم ميمتي باش تودكم بأكلة الملوك، كسكسي بالببوش. وللي يفهموا في الماكلة يعرفوا هذه من أبن الأكلات اللي تاكلها في حياتك. قولونا انتم منين وطيبوا كسكسي بالببوش كيفنا ولا؟ باش ننظفوه ونغسلوه بالباهي ونصمتوه، نعاودو نغسلوه، نحطو زوز كيسان زيت زيتونة في القدرة بتاعنا، نقليو الفلفل ونخرجوه. وللبنة لازم نقليو بصلة صغيرة من اللو، نزيدو معاها كعبتين طماطم مقطعين، معاها زوز مغارف طماطم حكوك. اليوم باش نطيبو بالملح الطبيعي، أكثر حاجة مفيدة للصحة. كسكسينا اليوم يجي كنحرش، نحطو 3 مغارف فلفل أحمر ونلهوجو كل شيء مع بعض ونمرقو بالماء، نزيدو معاه الفول المبلول والبصل. هو ميمتي باش تكسكس الكسكسي تبلو بالماء وبعد تبدا تكسكس فيه بيديها كيما تراو فيها تعمل تو، وتزيد زيت الزيتونة وترجع تكسكسو. ليت التكسكيس كي تعملها ميمتي تحسها فن. توا نحطوه يفور الطفيرة الأولى. كي تحضر الطفيرة الأولى نهبطو الكسكسي نتاعنا نبلوه بالماء ونكسكسوه. توا باش نزيدو البابوش نتاعنا والتابل والثوم ومعاهم البطاطا والحمص. خسارة اليوم عندنا شقرع. نحط الكسكسي يفور الطفيرة.